بسم الله الرحمن الرحيم. يا معافي السقم يا سند يا صمد يا دافع النقم يا كبير يا متكبر يا دافع النقم يا معافي السقم يا عفو يا غفور يا دافع النقم يا مجير يا منير يا دافع النقم يا معافي السقم يا وكيل يا كفيل يا دافع النقم يا قادر يا مقتدر يا دافع النقم يا معافي السقم يا هادي يا بادي يا دافع النقم يا طهور يا شكور يا دافع النقم يا معافي السقم يا طاهر يا مطهر يا دافع النقم يا مؤمن يا مهيمن يا دافع النقم يا معافي السقم حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل يا معافي السقم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك فإنك ذو الفضل العظيم اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة يا معافي السقم يا سند يا صمد يا دافع النقم يا كبير يا متكبر يا دافع النقم يا معافي السقم يا عفو يا غفور يا دافع النقم يا مجير يا منير يا دافع النقم يا معافي السقم يا وكيل يا كفيل يا دافع النقم يا قادر يا مقتدر يا دافع النقم يا معافي السقم يا هادي يا بادي يا دافع النقم يا طهور يا شكور يا دافع النقم يا معافي السقم يا طاهر يا مطهر يا دافع النقم يا مؤمن يا مهيمن يا دافع النقم يا معافي السقم حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل يا معافي السقم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين.
خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك فإنك ذو الفضل العظيم. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. يا معافي السقم يا سند يا صمد يا دافع النقم يا كبير يا متكبر يا دافع النقم يا معافي السقم يا عفو يا غفور يا دافع النقم يا مجير يا منير يا دافع النقم يا معافي السقم يا وكيل يا كفيل يا دافع النقم يا قادر يا مقتدر يا دافع النقم يا معافي السقم يا هادي يا بادي يا دافع النقم يا طهور يا شكور يا دافع النقم يا معافي السقم يا طاهر يا مطهر يا دافع النقم يا مؤمن يا مهيمن يا دافع النقم يا معافي السقم. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل. يا معافي السقم توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك فإنك ذو الفضل العظيم. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة.